السلام عليكم، مرحبا بكم في بي تي بي فابور. اليوم غادي نشوفوا لا فورماسيون ديال ايطابليسمون دو ميتري، وغادي نشوفوا الفيديو رقم 2. بالنسبه للفيديو الثاني غادي نشوفوا الفوليوم دو تير اون ديبلي، يعني غنحسبوا لا كونتيتي ديال التراب اللي عندنا في واحد لا بيسين. بالنسبه لهاد لا بيسين هذا كيف ما كتشوفوا هنايا عطاونا هنايا جوج ديال الشعاع. عندنا الشعاع الاول اللي هو من هنا حتى لهنا فيه 4 متر، وعندنا من هنا حتى لهنا اللي فيه 5 متر. بالنسبه لهاد لابارتي هادي اللي العرض ديالها 1 متر، فهنا خصنا نديرو واحد لافوي اون ريغول واخا. وبالنسبه لهنايا في الوسط خصنا نديرو واحد لافوي اون بلان ماس. مفهوم؟ واخا ما علينا. كيف ما كتشوفوا دابا حنا عندنا هاد لاكوب هادي اللي غادي تعطينا هاد المقطع هذا، يعني هادي هي لاكوب كيف ما كتشوفوا لاكوب بالنسبه لهاد لابارتي هادي اللي قلنا فيها مترو هي هادي واخا، وطالعه هنايا وعندك عاوتاني هنا نازله بارابور الفوند فوي ديالها غير متر و30، يعني هنايا نازل متر و30 وهنايا نازل بمتر و60. يعني عندك الفوند فوي ديال هنا 1.6 والفوند فوي ديال هنا 1.3. واخا نتمنى يكون مفهوم. واخا يعني هنايا بحال قلنا دير واحد لافوي اون ريغول، وهنايا غادي دير واحد لافوي اون بلان ماس. بالنسبه للنيفو د البلاتفورم عطاونا بلوس 0.0 هو هنايا، وعندك التيران ناتشورال نازل ب 20. الفوند فوي ديال الفوي اون ريغول عندك فيه 1.6، وبالنسبه للفوي اون بلان ماس عندك فيها 1.3. هنايا قالك دير لينا ديكاباج دو 15 سنتيمتر، فبالنسبه للديكاباج ديما تيكون 1 متر كاري، وديما الديكاباج سي تا نيطواياج، يعني كندوزو واحد لاكوش اللي من خلالها كنيطوايو، يعني كنحيدو التراب، كنحيدو غير واحد القشره ديال التراب بحال داك الربيع لوسخ، فهمتي؟ يعني غير كنيطوايو واحد شويه ماشي كنحفرو. وعطاك هنا لو كوفيسيون دو فوازونمون 1.15. شنو كيعني هنا بلو كوفيسيون دو فوازونمون؟ فالتراب فاش كيتحفر، يعني الا حفرتي واحد متر على واحد متر على واحد متر، يعني انت اوتوماتيكمون راك حفرتي 1 متر كوب. ولكن داك التراب الا بغيتي تهزو تحطو في واحد الكاميون، ما غاديش تلقى 1 متر كوب، غادي تلقاه تزاد. هذاك هو الفوازيمون واخا، يعني غادي تلقى 1 فاصله شي حاجه. يعني ديما التراب فاش كيتحفر وكيتهز وكيتشارجا يعني كيتزاد الحجم ديالو، يعني هذاك هو الفوازونمون واخا. فبالنسبه للاسئله نحاول نخدموا على الدبله الكونتيتي ديالو الفوليوم ديالو، ونحسبوا الديكاباج. فبالنسبه للديكاباج ديما هو بالمتر كاري. وبالنسبه للديكاباج يعني كنشوفوا ليكستريميتي ديال داكشي علاش حنا خدامين، يعني بحال دابا حنايا علاش خدامين يعني حتى لهنايا بلومباتمون ديالو. واخا نعتبرو حنا لومباتمون غادي يكون واقف غير هنايا، ونزيدو هاد لابارتي هادي يعني حتى لهنايا، يعني بحال كدير بي في ار او سي 2، يعني بي في 5 او سي 2، يعني 5 من هنا حتى لهنا اللي هي هادي كيعطيك 79 متر كاري. يعني عندك في الديكاباج 79 متر كاري. شي خطرات تيقول لك ان ديكاباج افيك ان ديبوردمون دو 0.5 او 1 متر كاري. يعني شنو هو الديبوردمون؟ يعني الديبوردمون يعني بحال كتوفر كتشيط. يعني دابا انت بحال نقول عندك واحد البروجي اللي لا سيرفاس ديالو لي طول في العرض، يعني بحال نقول عندك 10 على 10 ياك واخا. ولكن فاش كتمشي دير الديكاباج ما كديرش 10 على 10، يعني خصك دير ان ديبوردمون د 1 متر، يعني بحال كتقول كتزيد 1 متر هكا وكتزيد 1 متر هكا واخا. يعني هذا هو الديبوردمون. شي خطرات كيتعطاو بحال دابا هنا ما عطيوش ما عليناش. بالنسبه للديكاباج كيف ما قلنا عندنا فيه 79 متر كاري. ندوزو للسؤال الثاني اللي نحسبو فيه الديبلي. فبالنسبه للديبلي شنو فيه الفوي اون بلان ماس، فيه لي فوي اون بوي، وفيه لي فوي اون ريغول. بالنسبه للفوي اون بلان ماس مع الفوي اون ريغول هما اللي عندنا هنايا. بالنسبه للفوي اون بلان ماس شنو هي هادشي اللي عندك هنايا واخا. يعني هادي كامل هاد لابيسين هذا خصنا نحفروه، خصنا نديرو ليه واحد لافوي اون بلان ماس. فشحال الغرق ديالو من لهنا حتى لهنا، يعني بارابور تير ناتشورال 1.3، ولكن 1.3 من شاده من 0.0 حتى لهنا. دونك انت شحال خصك تحيد؟ خصك تحيد 20 ديال تير ناتشورال باش نزلتي، وحيد 15 سنتيم اللي غادي تكون دوزتي ديجا في الديكاباج
واخا يعني نتايا ديك 1.3 شحال خصك تنقص منها؟ يعني لا هوتور شنو كتساوي؟ 1.3 ناقص 0.2 ناقص 0.15 كتساوي 0.95 متر اللي غادي تحفرها. يعني هذه هي لا هوتور فري اللي غادي تحفر. واخا حيت انت فاش كتبغي تحفر خصك تقلب على التراب فين جا، يعني ما غاديش تحفر انت في الخوا، خصك تقلب حتى توصل للتراب عاد كتبدا الحفار ديالك. متفقين؟ يعني بالنسبه لهاد لا سيرفاس هادي ديال الدائره اللي بغيتي تحفرها، يعني الفوليوم ديال هاد الاسطوانه هادي تكون اسطوانه واخا اللي هو بي في ار اس 2 مضروب في اش. عندك بي الار هو 64 والارتفاع هو 0.95 اللي كيساوي 48 متر كوب. واخا دابا غادي ندوزو للفوي اوريغول. بالنسبه للفوي اوريغول هي هادي الدوره هادي اللي عندك هنايا اللي العرض ديالها 1 متر. واخا هنايا عندك جوج ديال لي ميثود. لا ميثود الاولى شنو كتساوي؟ يعني بحال خصك تقلب على واحد واحد الشعاع اللي غادي يكون هو ار 3. فهمتي؟ بالنسبه لهاد ار 3 هادي غادي يقسم لك هاد لافوي اوريغول في النص. مزيان؟ يعني هاد ار 3 هذا اللي هو هذا غادي يقسم لك هادي في النص. يعني شحال غادي تكون عندك فيه في الطول في الطول ديالو؟ يعني بحال غادي تقول هاد 1 متر هذا تقسمو على جوج يعني تعطيك 0.5 هنا و 0.5 هنا. يعني بحال كتقول هاد 4 هادي خصك تزيد على 0.5، يعني بحال هاد ار 3 غادي يكون 4 ونص. يعني ولا بطريقه اخرى غادي دير بحال ار 1 زائد ار 2 مقسوم على جوج، بحال كدير 4 و 5 هي 9 مقسوم على جوج هي 4 ونص. دابا هاد النقيطات هادو اللي درتها هاد الشعاع هذا اللي داير خصك بحال خصك تعرف البيريمتر. فاش نقول البيريمتر هو المحيط، وشنو هي القاعده ديال المحيط اللي هي جوج بي في ار، يعني جوج بي في 4 ونص اللي هي 28 متر. يعني 28 متر اللي دايره لك هنايا في هاد الوسط هذا ديال هاد لافوي اوريغول. من بعد الفوليوم شنو كدير؟ يعني 28 متر مضروبه في العرض اللي هو 1 متر ومضروبه في 1.25 اللي هو الارتفاع. ديزولي ما شرحتش الارتفاع هنا. الارتفاع يعني كيف ما قلنا على ديال الفوي اون بلان ماس كتشد عاوتاني 1.6 يعني اللي كتاخد الفوند فوي ديال هاد لافوي اوريغول كتنقص منه 0.20 ديال باش نزل ديال ناتوريل، كتنقص منه 0.15 ديال ديكاباج كتلقى 1.25. هي فاش ضربنا هنايا ولقينا 35 متر كوب. هذه هي لا ميثود الاولى. اما بالنسبه لا ميثود الثانيه فهي ميثود سهله. يعني شنو غادي دير؟ بحال الا كتحسب لا سيرفاس ديال هاد الدائره هذه اللي كبيره ياك، وكتنقص منها لا سيرفاس ديال هاد الدائره هذه اللي في الوسط، وكتلقى المساحه ديال هذه وانت تما راه المساحه كضربها في الارتفاع اوتوماتيكمون غادي تلقى الفوليوم. يعني كيف ما كتشوفوا هنايا درنا بي في ار اس 2 ناقص بي في ار اس 2 ديال ار 1 وضربناها في اش، يعني بي في 5 اس 2 ناقص بي في 4 اس 2 وضربناها في اش اللي هو 1.25 اللي ديجا شرحتها هنايا اللي هو الارتفاع. وكذلك لقينا لقينا 35 متر كوب، يعني النتيجه بحال. دابا الفوليوم الحقيقي اللي هو في شنو كيساوي؟ الكوفيسيون ديال الفوازونمون اللي هو 1.15 مضروب فاش في 35 متر كوب اللي لقينا بالنسبه للفوي اوريغول زائد 48 اللي لقينا في الفوي اون بلان ماس. يعني هادو جوج خصك تجمعهم اللي في التالي يعطيك واحد الفوليوم ديال 95.45 متر كوب اللي هو الفوليوم دو تير اون ديمي. فنتمنى هاد الفيديو